عايز اقول لك بقى يا صاحبي انك هتقدر تنشئ اكتر من رقم بالطريقه دي، وده لان الطريقه دي بتعتمد على الجيميلات بس. كل ما يبقى معاك جيميلات اكتر كل ما يبقى معاك ارقام اكتر، يعني كل جيميل ليه رقم مختلف. احنا تقريبا ما كملناش 3 دقايق والموضوع خلص. يمكن من اسهل الطرق اللي ممكن تفعل بيها الواتساب بتاعك برقم امريكي. طريقه سهله جدا يا صاحبي، بس عايزك تتابع الفيديو ده خطوه خطوه عشان ما تجيش تقول لي الطريقه مش شغاله معايا وفيها مشاكل. فقبل ما نبدا كده عايزك تصلي على النبي ولايكك وسبسكرايبك شيرك الرايق، ولا نشوف الفيديو ده بيقول ايه. الطريقه دي يا صاحبي بتتلخص في خطوه واحده بس. طبعا لو معاك واتساب عادي او اي واتساب هتمشي معاك الطريقه، لكن يفضل واتساب عادي او بيزنس. اولا هتحمل تطبيق فيرتوال اس ام اس، تطبيق مميز جدا محمله اكتر من مليون شخص، ده قيمه 4.1 وحجمه 100 ميجا بس. طبعا هسيب لك لينك تحميل الابلكيشن ده تحت في الوصف، هتبدا انك تحمله وتثبته عندك. الابلكيشن ده يا صاحبي اللي بيميزه عن اي ابلكيشن تاني بيقدم نفس الفكره، يعني انه مش بيحتاج لفي بي ان، وبنسبه كبيره جدا مش هيواجهك مشاكل فيه. وزي ما قلت لك يا صاحبي هتقدر تنشئ اكتر من رقم بالطريقه دي. بعد ما تحمل التطبيق يا صاحبي هيبقى قدامنا خطوه واحده بس ولازم تعملها، وهي انك هتيجي على التطبيق بالشكل ده وتضغط ضغطه مطوله عليه، وبعدين هتضغط على ايقونه الاي او معلومات التطبيق. طبعا لو مش موجوده عندك رمز الاي او معلومات التطبيق هقول لك ازاي نجيبها، بس اتقل عليا. هتنزل تحت وتختار خيار اسمه اذونات التطبيق، وتفعل ملفات والوسائط والميكروفون والهاتف وجهات الاتصال زي ما انا مفعلهم كده. وده لان التطبيق احتمال كبير جدا ما يطلبش منك تفعل الاذونات عند دخول التطبيق، لانها بتختلف من موبايل لموبايل تاني. انت بمجرد انك هتضغط على الخيارات اللي انا مفعلها دي تلاقيها تحت، تمام؟ فهتضغط عليها وتبدا انك تديلها السماح. الخطوه دي هتعملها قبل ما تفتح التطبيق، تمام؟ ركز معايا يا صاحبي وامشي معايا خطوه خطوه، لان مفيش اسهل من الطريقه دي حرفيا. لو مش موجوده عندك رمز الاي او معلومات التطبيق انا مسهل لك الموضوع ما تقلقش. بكل بساطه هتفتح اعدادات الجهاز، وبعدين هتنزل تحت تختار التطبيقات، وبعد كده اداره التطبيقات، وبعدين هتنزل تدور على التطبيق وتضغط عليه، ومنها اذونات اخرى. وبكده هتكون وصلت للي انا بشرحه. نرجع لموضوعنا بقى يا صاحبي، هنفتح التطبيق عادي. تبدا انك تضغط على اول خيار، هيديك شويه صلاحيات بسيطه توافق عليهم. طبعا لو انت فعلت اذونات التطبيق فمش هيظهر معاك الكام طلب دول. طبعا احنا فعلنا الاذونات عشان لو ما وصلش الكام طلب دول يبقى احنا كده تمام. هتضغط على سماح، هيفتح معاك الواجهه دي، ومن الواجهه دي هتضغط على ساين اب. هيبدا بقى يفتح لك الجيميلات اللي متسجله عندك على الموبايل. هتختار طبعا اي جيميل موجود، وهتبدا يا صاحبي تملى البيانات اللي موجوده قدامك دي. اول خانه هتكتب اسمك، الخانه الثانيه اسم اخر ليك، والخانه الثالثه هتبدا تكتب فيها الجيميل اللي سجلت بيه، وبعدين هتضغط على سيف. عشان نوصل للرقم بقى هتبدا انك تسحب الشاشه بالشكل ده، هيظهر معاك الواجهه دي، ومن الواجهه دي هتضغط على ماي فون نمبرز، فهيظهر معاك الواجهه دي وموجود فيها الرقم اللي حضرتك هتستخدمه زي ما انت شايف قدامك كده. طبعا كل ما تسجل خروجك من التطبيق وتبدا تسجل دخولك تاني بجيميل مختلف هيبدا يجيب لك رقم مختلف، ومن هنا هتقدر تنشئ اكتر من رقم زي ما قلت لك في بدايه الفيديو. هنبدا بقى نروح للواتساب عشان نفعل الرقم ده. تضغط على متابعه، اول خانه هتكتب كود دوله امريكا واللي هيكون رقم 1، وتلاحظ ان موجود في اول الرقم كود دوله امريكا اللي هو رقم 1، تمام؟ هتبدا بقى انك تكتب الرقم اللي موجود ده في الخانه الاساسيه، بس طبعا وانت بتكتب الرقم يا صاحبي اتاكد انك مش حاطط رقم 1 اللي موجود في اول الرقم، لان ده كود الدوله اللي المفروض كتبناه في خانه كود الدوله، تمام؟ نتاكد طبعا ان الرقم ما فيهوش اي غلطه عشان ما يواجهناش مشاكل، تمام؟ اتاكدنا، فبالتالي هضغط على التالي موافق، وبعدين هتضغط على اتصل بيه وتنتظر شويه. احيانا هيقول لك استنظر 3 دقايق، وبعد كده هتضغط على اتصل بيه تاني وهيبدا يجيب لك المكالمه، يعني ممكن ما تجيلكش من اول مره، تمام؟ هتفتح التطبيق بالشكل ده، هتلاقي جالك مكالمه من التطبيق، هتفتح على المكالمه عادي وتبدا تسمع رمز التحقق اللي موجود في المكالمه. وزي ما انت شايف كده يا صاحبي فتح معانا بدون اي مشكله. ممكن يواجهك مشكله بقى، وهي ان رمز التحقق ما يوصلكش، او بعد ما تضغط على اتصل بيه هقول لك استنظر ساعه او اكتر عشان يبدا يجيب لك المكالمه. الحل هنا يا صاحبي انك هتستنظر فعلا الكام ساعه اللي مديهولك تطبيق الواتساب، وتبدا تكرر نفس العمليه اللي هو هتسجل خروجك من التطبيق خالص وتسجل الدخول تاني. كده يا صاحبي هيشتغل معاك بنسبه كبيره جدا، وانا متاكد من ده لاني مريت بالموضوع ده اثناء تصوير الفيديو ده. يعني عشان ابقى صريح معاك رمز التحقق ممكن ما يوصلكش بسهوله. هقول تاني، لو رمز التحقق ما وصلكش والواتساب قالك استنظر ساعه واكتر، تستنى المده اللي هو محددها لك وتبدا تكرر نفس العمليه. طبعا لو انت ضغطت على اتصل بيه وقالك استنظر دقيقتين او 3 كده اقدر اقول لك يا صاحبي ان المكالمه هتجيلك بنسبه كبيره. وعشان اتاكد من الموضوع ده ان هو فعلا صح جربت اكتر من مره، وقدرت في الكام مره دول اعمل 3 ارقام، وفيهم طبعا واجهني مشكله تاخير رمز التحقق. مشكله تانية ممكن تواجهك ان ارقام صحابك مش هتظهر عندك على الواتساب ده، ودي حلها بكل بساطه انك هتمسح رقم صحابك او هتضيف كود الدوله بتاعته في الرقم اللي انت مسجله عندك، عشان هتبدا تتواصل معاه برقم امريكي، فبالتالي لازم تضيف كود الدوله بتاعته. بس كده لو وصلت للنقطه دي فانت اخويا حبيبي اقسم بالله. ما تنساش بقى لايك وسبسكرايب وشارك الرايق عشان في ضرب نار الفتره الجايه. الى اللقاء في فيديو جديد، سلام.